بدأ الإمام البخاري طلب الحديث في بلده أولا في بخارى، أخذ العلم عن شيوخها، ثم انتقل من بخارى إلى بلخ ليلتقي بعلمائها 600 كيلو تقريبا، ومن بلخ سافر إلى مرو 800 كيلو تقريبا، ومن مرو إلى نيسابور 140 كيلو تقريبا، ومن نيسابور إلى الري 760 كيلو تقريبا، ومن الري إلى واسط 985 كيلو تقريبا، ومن واسط إلى البصرة 365 كيلو تقريبا، ومن البصرة إلى الكوفة 390 كيلو تقريبا، ومن الكوفة إلى بغداد 164 كيلو تقريبا، ومن بغداد إلى المدينة المنورة 1530 كيلو تقريبا، ومن المدينة إلى مكة 435 كيلو تقريبا، ومن مكة إلى جدة 70 كيلو تقريبا، ومن جدة إلى عذاب بحرا 130 كيلو تقريبا، ومن عذاب إلى الفسطاط 1080 كيلو تقريبا، ومن الفسطاط إلى عسقلان 500 كيلو تقريبا، ومن عسقلان إلى قيسرية 118 كيلو تقريبا، من قيسرية إلى دمشق 400 كيلو تقريبا، ومن دمشق إلى بغداد 915 كيلو تقريبا، ومن بغداد عاد البخاري إلى بلاده بخارى بنفس الاتجاه. مجموع المسافات التي قطعها الإمام البخاري من بخارى حتى العودة إليها ما يقارب 14,000 كيلومتر قطعها الإمام البخاري ما بين المشي على الأقدام وركوب الدابة. أرى من الظلم الطعن في إمام هذا حاله، الذي أمضى 16 سنة يقطع فيها آلاف الأميال مرتحلا من بلد إلى بلد ليروي لنا كتابه الصحيح عن الشيوخ والرواه، بينما الطاعن نفسه لا يحفظ 10 أحاديث بأسانيدها. أتحداه أنه قرأ صحيح البخاري كاملا. ومن إفلاس الطاعنين أنهم يرددون نفس الشبهات على البخاري، هي نفس الأحاديث ونفس الإشكالات التي ذكرها النصارى وكتبها المستشرقون وكررها الباطنيون، وجاء اليوم العلمانيون والقرآنيون والتنويريون جاءوا يركضون ونفس الإشكالات يرددون. مهلا يا دعاة الضلالة، مهلا يا دعاة الضلالة. طيب غيروا شوي، بدلوا شوي، ضيفوا حديث آخر وشبهة جديدة. أبدا، لأنهم لا يقرؤون ولا يبحثون، بل كالببغاوات يرددون. حتى الإبداع في النقد ماكو. بعدما أنهى البخاري من كتابه ماذا صنع؟ شوفوا الذكاء عند هذا الإمام. قام وعرضه على كبار شيوخ الإسلام وأبرز حفاظ السنة وأئمة الدين في عصره، منهم أحمد بن حنبل ويحيى بن معين وعلي المديني وغيرهم. فماذا فعل هؤلاء؟ قرأوا كتابه كله ثم امتحنوا الإمام البخاري. نعم، سبحان الله، وأنا أتأمل هذه المبادرة التي صنعها البخاري وكأنه أوجد ما يشبه نظام مناقشة الرسائل الجامعية، الماجستير والدكتوراه في عصرنا. فماذا كانت النتيجة؟ النتيجة استحسن هؤلاء العلماء كتاب البخاري وشهدوا له بالصحة والإتقان، وانتقدوه فقط في 4 أحاديث. نعم، علماء عصره كان نقدهم على 4 أحاديث، يعني هذه النسبة ولا جزء من 1 من 1000%، نسبة لا تكاد تذكر. ثم نقد هؤلاء العلماء أو من جاء بعدهم كان نقدا علميا متعلقا بالصناعة الحديثية المحضة، بناء على الشروط الشديدة التي وضعها البخاري نفسه. نقدهم هذه الأحاديث هل هي متوافقة مع شروط البخاري أم لا؟ مو أن هذا الحديث ما يتوافق مع عقلي. ومع ذلك البخاري بعد مراجعة العلماء لصحيحه أعاد النظر في كتابه عدة مرات وتعاهده بالتهذيب والتنقيح، وبالتالي عمل البخاري بهذه الحالة ما صار عمل فردي، هذا عمل جماعي وبمعايير عالية جدا من الدقة والاحترافية. هل نحن نزعم أن البخاري معصوم؟ لم يقل أحد هذا، هو يصيب ويخطئ في حياته العادية، لكن البخاري كما يقول أحد الدعاة، الإمام البخاري إذا أخذ مجلسه وأظهر محبرته ومسك قلمه فإنه لا يخطئ، ليس لأنه معصوم ولا لكمال ذاته، بل لكمال منهجه. هو اختار الأحاديث وفق منهج سديد، وشرطه لقبول الحديث شرط شديد، فهو يسير على هذا المنهج وذاك الشرط. هل رأيت آلة حاسبة تخطئ؟ ما بالها تصيب في كل عملية حسابية؟ أهي معصومة أم يا ترى الذي اخترعها معصوم لا يخطئ؟ لا يقول هذا أحد. أرجوكم ركزوا، ليس حديثنا هنا عن العصمة، وإنما حديثنا عن الإتقان. فكما أتقن المخترع اختراعه كذلك أتقن البخاري كتابه. صحيح البخاري.